وبالتالي بمجلس النواب أي كتلة، واسمعوني منيح، كل النواب، كل الأحزاب المشاركة بالسلطة، أي كتلة، أي نائب ما بيصوت لإسقاط الحصانات حنعتبره شريك بالجريمة وبالتالي عدو لنا. كرر، أي كتلة أو نائب ما بيصوت على إسقاط الحصانات هو مشارك بالجريمة وعدو لنا، مثل ما محمد فهمي وزير الداخلية الأرعن صار عدو لنا. وزير الداخلية الأرعن صار عدو لنا بقراره الظالم. فوق دمنا ما في حصانات.